هاي الانقاض البرة شلناها، الكاشي شلنا، طببنا جوا الاسمنت. هاي الانقاض هنا هم شلناها. هذا الجوارين يقول هاي الانقاض التذاب بيها، طبعا اول ما جينا هي موجودة. المهم شلنا هنا رمل وحصى ومدري شنو سبيس، وهذا كله اخر يوم بناء البيت. ايه والله والنعم والله. ابو حسن نعمه. ابو من؟ ابو من؟ ابو رؤى، ابو حسن نعمه. ابو رؤى، تسلم يا ورده. ابو رؤى بطل. هذا هنا شال الكاشي والسمنت. هذا المطبخ راح نجيب ابو رؤى ينظفه. حسن نعمه، تعال بزن، وين؟ ما خلصنا البزاز النبتي، تعال وين؟ هذا الباب صار هيك مال منور شمباني. هاي الشرقية، هاي الغربية صارت هيك، هاي صغيرة ممكن نبدلها. وهذا الحمام دوش مربع. وهاي الغرفة الصوت شباكين وباب، لباب الخشب فد 5 أيام يجيبهن. باب السياج لو اليوم لو باكر شدها. يبقى لنا ابواب الالمنيوم ان شاء الله على باكر. الدرج كمل، الزهرة كملت. اي هاي احنا ما خلصنا من ذيك نبتي. شنو هاي؟ ها قومي مشي. هاي غرفة السيف، هذني سويناهن صبغناهن اسود. باشر يجي يشد الالمنيوم شباب يشوفوا. هذا الحمام الفوق، وهاي غرفة إسراء، وهذا شباش الشنباني. هذا الحمام، وهاي المغسلة أحسن من هاي الجوا. وهاي غرفة صلاح، شباشة هم شنباني. نصعد فوق. ايه دقيقة. هذا الدرج كمل. وهاي البوب هم شنباني. وهذا التانك مال المي دا يصعد بالماطور. جد وصل هسه. وهاي الواجهة مال البيت راح اسويها جام. انتهى لهنا. هذول اهل الالمنيوم جو عبد الرحمن راح يشدون الشبابيك والباب. هاي الواجهة من هذا الجام. بس اصور لكم مرة ما يخلص، صار له ساعة، بعد نص ساعة يكمل. هاي الولد كملوها الواجهة صارت هيك. نشوف الحمامات. هم صار شبابيك PVC. هذا حمام شرقي وهذا الغربي. اجابوا الجام حق قياسات، باكر الصبح يشد الجام مال كل البوب. هذا هيك صار الشباك مال المرافق الشرقي، هاي المرافق الغربي، هاي مساحة.